اهلا وسهلا بكم محبي قناة ورد الجوري. اليوم انا معكم في واحد ال marché اللي هو marché ديال 4 Routes. هنايا جاية لواحد البلاصة انني نفلوغي لكم واحد السيد هنايا اللي بطبيعة الحال عنده مسك الطهارة يا البنات، و vraiment l'original، كيجيب حوايج اللي هي l'original، ما كيجيبش شي حاجة تقليدية. بالحق شوية الثمن، المهم ثمن مناسب raisonnable. بنات، انا كنهضر هنايا مع البنات اللي هما هنايا في 92 la région هنايا، يجيو عند السيد. السيد ها هو la porte هنايا فين كاين، في la porte الاولاني en face. وفي نفس الوقت السيد راه كيدير كلشي هادشي ديال cosmétique، الحوايج اللي هي صراحة زوينه، اثمنه زوينة بزاف. ها نتوما، وبالنسبة للمسك شوفوا ها original، هذا الثمن ديالو. بطبيعة الحال غادي نسولو وغادي تسمعوه شحال الثمن. وفي نفس الوقت هذا ها نتوما، هذا مسك الطهارة وفيه الصابونه ديالو. انا ما نكذبش عليكم بديت هذا. بالنسبة نمشي نشوف لكم الاثمنه، عنده les parfums، عنده المسك الاسود، عنده بالنسبة للدراري Baccarat rouge عنده، ولكن دابا ما عرفت واش كاينه، ما عرفت واش كاينه هنايا باش السيد راه خدام في ديك الجهه، عنده ال client. ها انتم كاين هادو، هو عنده صراحة l'original اللي عنده، ما نكذبش عليكم كاينين الاثمنه. راه في ال marché، كيبيع في ال marché، بلاتي يمشي عنده ديروا. سي مصطفى، بالنسبة لمسك الطهارة الله يخليك، شحال هذا ال prix ديالو؟ 10 euros. واخا، وهذا؟ هذاك 8 اورو. 8 اورو مع الصابونه ديالو. مع الصابونه. صافي، الله يعطيك الخير السي مصطفى، شكرا. الاثمنه قدامكم سمعتوها، اثمنه رائعة صراحه. بالنسبة للمكازات اللي هما les grands magasins راه ما تديوش بهذا الثمن. كيتباع هذا ب 30 اورو، هذا انا في ال magasin ب 30 اورو، وهذا صراحة كيديروا ليه 20 اورو. ولكن انا كنصح بهذا البنات اللي محتاجين انه و surtout اللي كتدومونديوني، هو هذا عنده حتى البخور. عرفتي الدراري ويا البنات، عنده البخور، ما نكذبش لكم. شوفوا البخور اللي عنده، كلهم البخور المسخي وزوين، سلعه نقيه، سلعه زوينه. البخور راه عنده هنايا، تجيو توصيو. كاين عنده حتى النبيل، بخور النبيل راه عنده. انا هذا انصحكم البنات اللي قراب تجي تاخذ demander عنده، قولوا ليه غير جينا من قناة ورد الجوري، راه غير ها انتم راه عارف اصلا هو. هاتي وها انتم هادشي اللي صورت لكم، ما قدراش نصور شي حاجة اخرى لانه هادشي اللي يهمني اليوم. وكنقول لكم bien sûr اشتراك و abonner، ودائما كما العادة نهاركم مبروك، ونتلاقاو في فيديو مقبل ان شاء الله.